في كل مكان في العالم في عمال محترفين وبيحولوا الشغل العادي لعرض في قمة الروعة. مهارتهم وسرعتهم في الشغل بتخلي أصعب الأعمال تبقى سهلة وتافهة. عشان كده تسموا أمهر العمال في العالم، وده عنوان حلقتنا النهاردة. يلا بينا. هاخد من وقتك ثانية واحدة نصلي فيها على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أنا حمادة حمدي من قناتي على اليوتيوب. أتمنى دعمك للفيديو بلايك واشتراك في القناة. برغم ان الحيطة مش مسطحة، بس مهارة العامل ده تخليه يقدر يبدع في أي شغل. المكنسة طلع ليها استخدامات كتير غير اللي نعرفها، منها انها هتنقذك لو مملكة النحل احتلت بيتك. طبعا انتوا مستغربين هو بيرش الارض ليه، بس في الحقيقة هو بيرش التراك اللي هيتعمل عليه السباق. رغم الخطورة اللي العامل ده فيها، بس الظاهر ان الموضوع ده معاه سهل وعادي. الفنان مش بس اللي بيرسم لوحة، كل شغلانة وليها الفنان بتاعها. من كتر ما البنت دي حافظة الشغل، بتشتغل حرفيا وهي مغمضة. دي أول مرة أعرف الطرق بتتعمل على الجبال إزاي، بس مش أي حد يعرف يشتغل الشغلانة دي. اللوحة دي لو مش معمولة قدامي كنت قلت عليها بركان نشط. الجهاز ده خلى رش الأراضي اللي بياخد ساعات يخلص حرفيا في أقل من ربع الوقت. بالشكل اللي قدامنا ده احنا ممكن نسفلت الطرق لنفسنا بعد كده. أكيد الشاب ده دلوقتي في أسعد لحظات حياته. اللمعة خلت القرصة في حتة تانية. أنا حسيت إن المسامير عارفة مكانها، تحسه بيعزف مش بيشتغل. الظاهر ان سواقة الطيارات طلع فيها متعة اكتر بكتير مما كنت متخيل. انا صراحة مش عارف ايه اللي المفروض يتعمل الاول، السلم ولا الحيطة، بس الناس دي ركبت بديل الرخام بكل اريحية وسلاسة. وبالطريقة دي السلم كله مش هياخد معاه 5 دقايق. سواق الرفعة دي حب يثبت لنا انه يستحق مرتب 2 عمال. البلاد اللي التلج بيغطيها في الشتاء لازم يبقى عندهم وحوش زي دول تحللهم الأزمة. على قد ما الشغل في الإزاز رخم وصعب، بس الراجل ده محترف فيه زي السكينة في الحلاوة. شكلهم وهم بيتعاونوا في الشغل
أكنهم أب وابن بيساعدوا بعض. بصراحة مش عارف ده فن ولا حظ، بس بصراحة شكله حلو. الراجل ده بيقول على نفسه إن إيده مسطرة، وصراحة مفيش اختلاف على كده. الفيديو ده بيوضح لي قد إيه إن إيد على إيد بتساعد. لو انت راكب طيارة وماشي هتشوف رغيف العيش ده على الأرض. الرغيف الواحد هيكفيهم أسبوع ما شاء الله. أنا في الأول كنت فاكره بيولع في السقف، بس في الآخر اكتشفت إنه بيعمل عظمة. لو شايف الشغلانة دي سهلة فأنت غلطان. الست دي لو مش مركزة والمخدة دي وقعت منها الدنيا كلها هتولع. مش عارف ازاي مخدة بس عديها. ما شاء الله فن، انما ايه، محبش المحه قدامي على الطبيعة. احنا ما نقدرش ننكر دور الآلات التقيلة في حياتنا، وانها بقت تعمل شغل يستحيل احنا كبشر نعمله، بل ممكن ادق مننا كمان. اوعى دماغك تجيبك ان شيل السقف ده وتركيبه سهل، بس الشباب دي مشيت بمبدأ كشف الشغلانة تخاف منك. اوعى تفكر ان القشرة اللي على الخشب ضعيفة. ضغط المية اللي طالع من الخرطوم ده اشد من ما انت متخيل، بيرجع الشجرة زي ما اتخلقت. أهم من الشغل ضبط الشغل، وده اللي واضح من العامل ده. مش كل حاجة العنصر البشري يقدر يعملها. زي كده مثلا الآلة دي بتعمل ورق لحمة حرفيا. رجالة المطافي دول في حتة تانية، حرفيا طفوا الحريق قبل ما يوصلوا. بصراحة جنط زي ده ممكن ادفع فيه اي مبلغ، ووقتها هكون راضي ومرتاح. اول ما شفت الفيديو ده افتكرت رمضان وروايح رمضان. ان شاء الله يعود علينا وعليكم بألف خير. اهو ده اللي بيعمل من الفسيخ شربات. اهدى شوية يا كبير، مش كده، ده المكان اللي بيتحط عليه الكوبايات الطبق. رغم انه في بيئة ما تسمحلوش بالاحترافية في الشغل، بس برضه ايده ما بتتهزش حتى.
الفنانين دول بجد ما ينفعش يعيشوا معانا على الكوكب، دماغهم في حتة تانية لوحدهم. اهو ده لو شغلته في الضلمة ولا هيفرق معاه، هيقطعها برضو. لما الناس دي بتعامل الخروف كده، امال بيعاملوا البني ادمين ازاي؟ الراجل ده بيثبت لنا ان السواقة فن مش عن. لو فعلا بتحب شغلك مهما كان صعب، هتعرف تخلصه وتبدع فيه زي ما الراجل ده عمل كده. عمر الفن ما كان بالمجهود، لأ، بالدماغ والموهبة، غير كده يبقى أي كلام. الراجل ده مهاراته عالية قوي، جمع بين الدقة والسرعة والثبات بكل بساطة. حتى لو انت جامد وتقدر تخلص حاجات كتير لوحدك، اكيد هيجي وقت تكون محتاج فيه حد يساعدك. لو وصلت لحد هنا يبقى الفيديو عجبك، واكيد لو عجبك مش هتبخل عليا بلايك واشتراك في القناة. نتقابل الفيديو الجاي ان شاء الله. رب الخير لا يأتي الا بالخير. سلام.